ست القطر اللي انت كنت كل شويه مصدعاني فيه في البيت اهو. طب يلا ماشي يلا نركب. يلا اركبي في الملاهي. ايه ده؟ ده شكل حد نسي الحاجه الساعه بتاعته باين. طب ما ولا تيجي عصير. نشرب منها. اشرب ايه؟ بطلي اشرب بقى. اشرب منها كده. طب اشربي انت. هات. يلا 1 2. بعد 2 اشرب انا. فرضنا فيها حاجه وحشه. ايوه صح انت عندك حق. يلا 1 2 3. ايه ده؟ ايه ده؟ احنا بقينا فين يا ولاء؟ مش عارفه. الله احنا مش كنا قاعدين في القطر دلوقتي؟ هي البتاعه دي شكلها فيها حاجه. هي حاجه يعني بتحركنا؟ اه. طب خدي جربي انت. يلا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي حصل؟ فين؟ احنا جوه فين جنب؟ لا بقول لك ايه، البتاعه دي شكلها غريبه. خد يابا بيت جرب عقلك. انت ماليش دعوه. انت ايه اللي عملتيه فينا ده؟ يا عم اشرب بقى وخلينا نمشي. ايه ده؟ ايه ده؟ واحنا رحنا فين؟ دي حلوه برضه، طلعت حلوه. يلا أيوة نلعب. بس وبتاع ايه؟ يلا ممكن نلعب. تودينا؟ انا بقول لك احنا نركب البتاعه دي بقى عشان شكلها كده بتنقلنا من مكان لمكان، ممكن تودينا في مكان غلط. لا هات انا هشرب منها يا بقى. بنتي اسمعي الكلام. ايه ده؟ وديتينا فين يا ولاء؟ قلت لك بلاش تشربي يا ولاء. والله تعبت بقى. بقول لك ايه، خد انت البق ده بقى. احنا كمله شايفيننا كده المكان عالي قوي يا ولاء، هننزل ازاي؟ يا عم اشرب يمكن تودينا حته نضيفه ولا حاجه، تفتكري؟ او بدل البحر اللي احنا فيه. انجز. ايه ده؟ انت عملتي فيا ايه؟ الله ولاء يا ولاء، ايه ده؟ يا ولاء راحت فين؟ يا نهار اسود ولاء